السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم حمود يبل من سمارت وورد اي كيو. اليوم سوف أشرح لكم أداة جميلة ورائعة، وبالحقيقة كثير من الناس يسألون عنها، وهي الأداة لتجعل التطبيقات تتحرك وتقفز بشكل تلقائي ورائع. طبعا الأداة موجودة في السيديا، يعني لازم عندك jailbreak. نذهب للسيديا، نبحث عن أداة تسمى بال motion. طبعا موجودة على أكثر من source ومنها عربي. أنا منزلها من source العربي. بعد تنزيل ندخل على ال setting، وبعدها نبحث عن الأداة اللي هي motion، ونفعل هذه الخيارات مثل ما تشوفوها، اللي هي القفز والدوران والحركة إلى آخره. بعدها نعمل restart للجهاز، وراح تلاحظ تحرك الأيقونات والتطبيقات بشكل رائع. إن شاء الله يكون شرح وافي ورائع. معكم أخوكم محمد أبل.